السلام عليكم، يوسف الماجد هنا. استونا كملنا ثالث نزال، ثالث فوز بالبطولة العالم اسبانيا الملاكمة، والملاكم الهندي اليوم فزنا عليه. نزال قوي بس الحمد لله طلعنا الفوز منه. النزال الجاي ان شاء الله ويا الملاكم الايرلندي، دور الثمانية، ان شاء الله هم فوز. بس ردت اذكر الاعلاميين كلهم بالعراق، بلا اسم، بس اشوف النشر وال support على ال social media جاي ينشرون، اشوف الناس اللي يحجون، فبس اذكرهم. ويعني احكي على البطوله، اجينا، انا اجيت ويا 36 ملاكم من كل الدول بالعالم، الحمد لله وصلت لاخر ثمانيه. ان شاء الله الفوز يبقى يجي واريد اجيب ذهبيه باسم العراق. السلام عليكم، يوسف الماجد هنا. استونا كملنا ثالث نزال، ثالث فوز بالبطولة العالم اسبانيا الملاكمة، والملاكم الهندي اليوم فزنا عليه. نزال قوي بس الحمد لله طلعنا الفوز منه. النزال الجاي ان شاء الله ويا الملاكم الايرلندي، دور الثمانية، ان شاء الله هم فوز. بس ردت اذكر الاعلاميين كلهم بالعراق، بلا اسم، بس اشوف النشر وال support على ال social media جاي ينشرون، اشوف الناس اللي يحجون، فبس اذكرهم. ويعني احكي على البطوله، اجينا، انا اجيت ويا 36 ملاكم من كل الدول بالعالم، الحمد لله وصلت لاخر ثمانيه. ان شاء الله الفوز يبقى يجي واريد اجيب ذهبيه باسم العراق.